بس اهم حاجه تتخيل نفسك يا شيخ. تبغى المكانيه تعالى بالناس هات لك بص يعني ما تضحكش علينا وتقول تبع الله. هو ده الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. ان شاء الله باذن الله رحيم ان شاء الله يا رب باذن الله. سيب المايه يا شيخ. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. نعم الله اكبر الله هو الذي أرسل رسوله بالهدى جميل أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. الله اكبر. كلام الله. يا جمال سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. يا حنان سيدنا النبي. والله العظيم مارينا لسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا. الله الرؤيا بالحلال جميل يا قرآن. نعم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. نعلقوا معاك في دي بس هنسيبك. لا يا محمد. نعم يا سيدي. نعم الله
برضه تعبك يا عز عليك. حبيبي يا ابوي، ده حبيب الكل يا عم. مالناش من الاول. ايوه يا شيخ علاء. آمين محلقين رؤوسهم ومقصرين لا تخافون لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمين. الله على الحمام، حتى القرايه فيها امان والله. ان شاء الله استاذ مقام. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون جميل. ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. سيدك يا سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، هات اللي انت جاي من انت عنده دخلت على المقام على الكردي الكرسي منها. وبعدين طلعت على الجو العالي. خلينا شويه كده للمقام الكردي. والله يا مولانا بسم الله ما شاء الله. انا اتكلمت في الحياه من عندي انا خلاص كله ما يقول يا مولانا. خذ راحتك، دي بلد سميعه وبلد قران. يا اخي والله العظيم ربنا يجعلك عمار يا قلوب عشان لما تحسن الاختيار في المشاكل. ما تحرمناش من الراجل برضه. هو الذي أرسل رسوله بالهدى يا حسين جمال والجمال اروح منك فين؟ غلطت لك مالك يا عم مالك. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول يا مولانا لا خش يا حاج. محمد رسول يا عم عمرو هكذا يقرا القران. اي والله والمفروض اللي ما عندوش مقامات ما يقراش قران. اي والله يا مش مولانا هقولها لك كده بصراحه على بعض. خاطري يعني بالله عليك الروحانيات العاليه دي. ايوه والله دي جرعه بسم الله ما شاء الله. محمد رسول اللهم صل على سيدنا النبي صل عليه. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. اللهم لا حسد. هو الذي أرسل رسوله هو الذي
محمد رسول الله. هي التالتة دي خلاص. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وبعدين وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. كل عمليه بالظبط معاك. انت جننتني انا دي قاعد. دكتوراه قراءات، مش إيه يا عم؟ قراءات، دكتوراه قراءات، واخد دكتوراه في القراءات. ربنا يكرمك يا عم عمرو. سلام. نعمه يا عم كبير يا عم. محمد رسول سلم. تستاهلها يا ابني والله تستاهلها. سلام. رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم لازم نبقى رحماء. عديد. ده كل خير. ده كل خير بس عليك. على جمال القرآن. الله لك. تريهم ركعا سجدا تريهم ركعا سجدا فضل من الله ورضوان. في قفله ما تانية. تجيبهاش من الاول حتى لغايه اياك. فضل من الله ورضوان. حبيبي. كمل عليك. ايوه حبيبي. يا اخي بقول لك عمر عمر الله قلبك بالقرآن، فقرأت كلامه في مصر وفي باكستان، وحباك الله صوتا جميلا عذب فيه الحنان. زادكم الله علما وزادكم الله إيمان. إذا قرأت بالصبا بكى القلب وعكان، وإذا قرأت بالبيات فاق القلب وعجان. كريم جميل العطف كالورد في البستان، رجال صدقوا على ما عاهدوا الرحمن، فنجد حب المصطفى خير الانام. شغل عالي يا عم. تريهم ركعا سجدا ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع
استغلظ فاستوي على سوقه لا يعجب الزراع. يا عيني يا عيني يا عيني. اللهم صل على يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما مش هتفرق من الناس نفسك كده بس. والنبي إذا هوى. اللهم صل على نفسك النهارده احنا مش ماشيين من الناس هنا دخلت على الخط الساخن. والنجم إذا هوى. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى الله يا قرآن الله يا كلام رب العالمين الله يا وما ينطق عن الهوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى علمه شديد القوى. وضعك يسمح شسيت كده وقت الله. وضعك يسمح لك قوي المتين والبنا وكله الرحمن الرحيم. علمه علمه شديد القوى ذو مرة جميل ابو محمد جميل الله يفتح عليك. المنيا ذو مرة فاستوي وهو بأفق الأعلى ثم دنا فتدلي فكان قاب قوسين أو أدنى فكان قاب قوسين أو أدنى فرحت قلبنا الله يفرح قلبك النهارده جميل نورت مله ونورت قلوبك فرحتنا يفرح قلبك ربنا يزيدك رفع الله قدركم رفع الله شأنكم زادكم علم وزادكم يقين وزادكم صدق وزادكم ثبات وزادكم مالا. اللهم امين. ما كذب الفؤاد ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمرونه على ما يرى جلدي كان حلو في ولقد ولقد
ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى جنة المأوى الله على كلام الله. الله على الجمال والقرآن والجمال بتاع القرآن. والله العظيم ليلة عيد النهارده ورحمة أبوه والله وأهل الله واليشير. ليلة عيد. والنجم يزهق عايز اسمع شيخ محمد جبريل. والنجم يزهق عايز اسمع شيخ ولقد تاني. مش قصة تاني. ماشي برضه ماليش دعوة. عايز اسمع شيخ محمد الجمريسي. ما سمعتوش من الأول والنجم يزهق. ماشي بس بس يا شيخ رمضان. بس القراء الكبار يا مخ يكتب اخر منين؟ يا شيخ مش كده سمع الناس ما خدش عليك. بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما الله اكبر. تحرمنا من النفحات الطيبه دي. ده غذاء روحي ده اللي احنا بناخده والله. ده غذاء روحي. لما نقول له والله بسم الله الرحمن الرحيم بتاعت أبوك دي يا معلم. سيدي عايز اسمع سيدي. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى الله اكبر. الله اكبر يا سيدي. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا شيخ يسلم اللي ربى ويسلم اللي علم. رحمة الله عليه. ألف رحمة عليه. إلى باب الكريم أشد رحلي وباب الله مأمون الصلاة. أتيت إليك فارا من ذنوبي أغثني يا مغيث اللهفات. إلهي أنت للغفران أهل وقصدي منك محو السيئات. فسامح شيخنا وكذا أباه وأمه والأقارب جمعوات. وسامح شيخنا وكذا أباه وكل الجالسين جمعوات. تسلم الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا الله الله. ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. الله اكبر. ايه يا عم الحنان ده؟ ايه ده؟ الله يسامحك. انت اللي بتجيبه لنفسك. الله. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
عريس ولاد مني ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ناس والله فأوحى إلى عبده ما أوحى يا سلام الفؤاد يا سلام يا شيخ اللهم صل عليه. أفتمعونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى على الجمال ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى سيدي البنا ما يجيش في الطريق إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى صدق الله